بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لجميع العملاء داخل المغرب وخارج المغرب، تحية للجميع بدون استثناء. المهم تنغيبو أو فاش تنجيو شوية عاوتاني تنبغيو نذكرو العملاء المبتدئين باش ما ينساوش الهواية ديالهم وباش ما ينساوش. المهم تنذكروهم هادشي اللي كاين. المهم اللهم تذكير ولا بلاش. وراك عارف دابا الموالع هاد الوقيته دابا ديال، راك عارف دابا هادي راه مازال كاين اللي مازال راه تيفرخ ليلفاج، فهمتيني في هذا الوقت. وراه دابا هادي راه البداله راه بدات شويه، هي راه مازال ما بداتش داك لا كروندمي. هادشي اللي كاين. ايوا المهم تنذكروا الموالع. راك عارف الافراخ راه لازم بنادم خاصو يكون طلع وليدات زوينين، مسائل ويعاونهم، فهمتيني. ليلفاج يكون دار الماكله ديال ماكله ديال ليلفاج، فهمتيني. يكون ميلونج ليلفاج مزيان، يكون طلع وليدات مزيان خاليين من الامراض، صحاح مزيان باش يريبونديو معاك في ايامات السباقات، فهمتيني. واللي ما فرخ اللي ماشي صحيح ولا ماشي شي حاجه ولا حاجه صافي بنادم تيحيدو تيذبحو تيخليه مزيان باش تزيد للقدام المزيان. ولازم تعاون داك ليلفاج الوالدين البرودكسيون ديالك، لازم تعاونهم بشي فيتامين ولا شي مسائل. المهم راه اوبليجي لازم معاونه، راه خصو يكون ميلونج مزيان، فهمتيني. ميلونج ديال ليلفاج مزيان، وبليجي واحد جوج نواع ولا ثلاثه ديال المواد تتعاون بهم داك ليلفاج ديالك، داك لا ريبرودكسيون باش يطلعوا الوليدات صحاح ولا ريبرودكسيون يبقاو لك صحاح. بقاش هادوك هما لا سورس ديالك، فهمتيني. بقاش هادي نقطه دابا ديال النقط المهمه ديال في الهوايه. المهم غير دابا تنذكروا ونجيو عاوتاني ونعاودوا للموالع. كلشي لله، هادشي اللي كاين. ايوا المهم بنادم تيتولع ولازم النقا ضروري، خص بنادم ينقي اوبليجي النقا فهادي. وخلاص عاوتاني ملي تتسالي الولاد ليلفاج والافراخ ديالك ومسائل، تدوز لسميتو البداله عاوتاني مهمه. راك عارف البداله خاصك لازم دوز لهم داك التغليف، هذا الريش ديالهم يكون مزيان. لازم عاوتاني تصوب واحد الميلونج ديال البداله مزيان، فهمتيني، مكمول مزيان فيه حبوب مزيانه، فهمتيني. وتدوز عاوتاني لهادي لازم مساعده بالمواد، فهمتيني. يكون عندك واحد جوج ولا ثلاثه ولا جوج نواع ولا ثلاثه المواد، شي فيتامين مع مسائل باش تتقاوم مع الماكله مع المسائل. وفي البدايه لازم يكون عندك واحد جوج نواع ولا حتى ثلاثه ديال الزيوت، فهمتيني. جوج نواع ولا ثلاثه الزيوت تدير كل كل داك الزيت بحال دابا جوج نواع ولا ثلاثه مريره في السيمانه ديال هادي. وميلونج ديال البداله يكون مزيان. وخلاص راك عارف البنادم تيكون تيقاصد بحال دابا قسم حمام وساله وغيدخل البداله مزيان مسائل، هي تيدخل البداله ميلونج مزيان البداله وشري مواد اختصاصيه اللي تصلحوا للريش، اللي غيعطيوك واحد الاستفاده للريش ديالك لحميماتك. بنادم يشد يقرا ديما البرودويات شدو قرا، فهمتيني. فاطمه نشري ثلاثه اربعه، نشري غير واحد ولا جوج مزيان اللي غيفيدوني في ذاك البيريود وعندي الربح، فهمتيني. هادشي اللي كاين هو المهم. وهادو نقاط مهمه ودي اخي بالنسبه المبتدئين. عندك بحال دابا ليلفاج، عندك البداله، هاد لامي راه مهمين. هادو الا دوزتيهم مزيان راه بيهم تتنجح في سيامات السباقات، فهمتي. اما الا دوزتي وحده منهم دازو لك ما مزيانش راك ما غاتنجحش السباقات، راه ما والو، راه ما غاديش الحمام ديالك ما يريبونديش معاك في ايامات السباقات، فهمتي. اذا اوبليجي بنادم يتهلا في ليلفاج ويتهلا في لامي باش يكون نتائج مزيانه، فهمتيني. باش يكون نتائج مزيانه. هادو شوف جوج نقاط راه الا دوزتيهم راه هما اللي غينجحوك في ايامات السباقات، فهمتيني. لحقاش ها انت هي نفترضوا هي البداله دوزتي الريش مزيان، راه في ايامات السباقات شيبقى لاش تنفع دوز البداله مزيان. باش ايامات السباقات ملي غتلعب الحمام السباق تيجي الحمام الريش ديالو شويه ناشف، تكون تدوزتي البداله لا غد ليه تيبقى داك الليونه تترجع للريش، فهمتي. وداك الليونه مهمه للحمام. واللي ما تيكونش دوز البداله مزيان هذاك الليونه للريش راه ما تترجعش دغيا في نهار ولا في يومين، حتى واحد 3 ايام 4 ايام عاد تترجع تيكون قرب السباق. اللي تيكون دوز البداله مزيان كيف تتبغي راه تيجي يلعب السباق لا غد ليه تلقى الليونه بدات ترجع له الحمام ديالو. هاد جوج ديال النقط، عندك ليلفاج عندك البداله، راهم مهمين في السباقات، راهم هما اللي غينجحوك في ايامات السباقات، فهمتيني الخوت. واعتمد
والمهم أنا تنقول لك البدالة ميلونج مزيان 2 ولا 3 النويعات ديال شي لي فيتامين ولا مسائل وشي 2 ديال النواع ولا الزيوت ولا 3 فهمتيني باش تقارن هادي مع هادي باش يطلع داكشي تيدوز داك البيريودات تيدوزو مزيان ديال البدالة. وهاد الشي راه مهمين علاش البنادم باش يجتهد ودي الموالع بنادم خاصو يجتهد الخوت يجتهد هادشي دابا اللي تنقول لكم راه هذا الاجتهاد ولا الاجتهاد راه من ليلفاج ومن البدالة غير ما دوزتيش هاد 2 نواع مزيان راه ما غاديش يكون عندك واحد النتائج مزيانة في يامات السباقات. غير باش المولوع يكون شوية مطور يدوز هاد 2 ديال البيريودات ليلفاج والبدالة مزيان باش يشوف ديما يتذكر السباقات باش يشوف السباقات يكونوا عنده مزيان راه لا ما دوزش هادو 2 مزيانين راه ما غيلعبش السباقات مزيان فهمتيني ولا. والسباقات بنادم انا دابا تنقول هادشي باش موالع مبتدئين مساكن يجتهدوا باش كل ولاعه باش تا هما يديو الدبلومات وتا هما يجتهدوا في البطولات. لقاش انا دابا حاليا بحال دابا انا في معظم المغرب انا متبع لي ريزولتا في المغرب كامل فهمتيني في المغرب كامل كازا الناس د الرباط الناس ديال اسفيد اكادير ديال المهم المغرب كامل راك عارف الانترنيت والواتساب ريزولتا تيتصافطوا شي تيوصل ليا لا. وانا من الناس اللي محبين تنطالع على الريزولتا تنبغي نشوف ابطال المغرب هادي راه ديما في البطولات تنشوف انا مثلا بطولات تلقى في اي دومين لا الناس ديال كازا ولا في الناس د الرباط ولا في اي عصبه ولا في اي اتحاد ولا مسائل الناس اللي تتقاتل على البطولات تلقى فئه هما اللي تيتقاتلوا على البطوله فهمتيني فئه تلقى لحقاش البطوله الا المولوع اجتهد وبدا يلعب على البطوله راه غيدي راه دوفيس هو راه تيدي في السباقات راه تيدي شواهد في السباقات المولوع اللي تيكون تيدك على البطولات راه دوفيس تيدي شواهد في البطولات فهمتيني هادي معروفه ديالها. اذا تنصح باش الناس تجتهد فهمتيني وتطلع تحاول تبقى تعاند مع داك الناس اللي تلعبوا في البطولات ماشي تلقى انا انا احتراماتي للمواقع كاملين في المغرب مسائل راه تنشوف ريزولتا مسائل بالنسبه للولاعه في المغرب مازال شويه حنا على قد حالنا فهمتيني علاش في اي جمعيه ولا في اي عصبه ولا في اي اتحاد تقلب اللي تيتقاتلوا على البطولات تلقى فئه قليله وهما اللي تلقاهم تيتقاتلوا على البطوله فهمتيني في المغرب عامه هذه تنشوفها انايا ديما. اذا نداء تنحاول الموالا يجتهدوا الامنيه ديالي باش يقواو الابطال يوليو حتى هما تيتنافسوا في البطولات. الا تنافستي في البطولات راك عارف راسك راك دايف الشواهد لقاش اللي تيلعب على البطوله راك تيكون هو دايف الشواهد في السباقات وغتولي تدي في لي زاسبيجون فيتاس ولا دومي فون ولا فون المهم عارف راسك الا كنتي تتقاتل في البطوله عارف راسك راك دايف السباقات. اذا نداء مني للموالع مساكن المبتدئين يجتهدوا ويحاولوا يتعاندوا في البطولات لقاش البطوله راه دوفيس تديك تدي الشواهد في السباقات ولي زاسبيجون مسائل. اذا شنو هو خويا اذا نجتهد في ليلفاج ديالي نطلع ولاد صحاح خاليين من الامراض باش الا كانوا خاليين من الامراض راه في يامات السباقات راه تيجي الحمامه دغيا تتريبوندي دغيا تطلع صحتها واللي ما تيكونش خالي من الامراض راه ما تيطلع صحته دغيا تيكون دغيا تيكون مسكين فيه شي مرض ولا شي عالم بشويه باش يطلع صحته واللي تيكون خالي من الامراض وصحيح راه دغيا تيطلع لا فورم ديالو. والبداله انا قلت لك راه التغليفه ديال الريش راه مهمه راك تكون السباقات تيلعب الحمام في السباق تيجي الريش ديالو ناشف شويه راه اللي تيكون مدوز البداله راه دغيا تيرجع له الليونه لذاك الريش وداك الليونه مهمه للحمامه ملي تكون جايه في السباق لا مع الريح تتساعدها تسهل عليها بزاف العوامل والا كان الريش ديالها ناشف راه تدي لها صعوبه في الطيران تدي لها تماره فهمتي. وحاولوا الموالا يجتهدوا فهمتيني والامنيه ديالي الموالا يجتهدوا تبارك الله ويطمحوا في البطولات في المغرب كامل وانا ديال الامنيه ديالي والله يسخر الجميع وبنادم ما يريتيش ديما انا دافيد مثلا في بيريود ديال الافراغ نطلع وليدات مزيان للعالم وندير ديما قبلتي السباق باش نجتهد في ليلفاج ونقي وندير ونفعل ونترك ونقابل ونطلع وليدات مزيان وخلاص راك كتكون شاري اصول مزيان عاوتاني تجي البداله عاوتاني نقي مسائل كذا هذه هذا با ليلفاج مثلا ليلفاج يحاول بنادم ليلفاج راه كل ما حاول توكل 3 مرات لا ريبرودكسيون تكون عندك الافراغ باش ما يتهلكوش الوليدات لا ريبرودكسيون الكبار والوليدات يطلعوا صحاح وفي ايامات انت صافي لا قسمتي ودزتي للبداله
راك صافي تتولي مدري تتقسم حميمات مسائل. الماكله راه كنت قلت في الفيديوهات ديال هادي توكل واحد 30 غرام 15 غرام في الصباح 15 غرام في العشيه. طلق نهاريه نهار لا، وحاول تطلق بكري في هذه ايامات الصيف في البروده ومسائل. نقي حميماتي وديما نشوف ندوز البداله، ديما نخمم السباق لي كورس. لقاش هذوك لي كورس هما فين غادي تبان نتايا وفين غادي الشهاده. تيقول لك خدمه صغري الكبري، فهمتي؟ هذا مثلا حنايا لهذا. اذا تنتمنى الموالاه يجتهدوا، الله يسخر الجميع. الموالاه المغرب كاملين يجتهدوا ويحاولوا يدخلوا في البطولات. ما نبقاوش نشوفوا واحد الفئه هي اللي تتقاتل في كل اتحاد ولا في كل عصبه ولا في كل جمعيه ولا مسائل. لا خويا اجتهد ويطلعوا معاهم، اجتهد وطلع. بقاش وليتي تدق مع داك الناس في البطوله عرف راسك راه غتدي الشواهد دوفيس. راه اللي تيدير البطولات تيلعب على البطولات تيكون داي الشواهد. هادشي راه باين في الولاعه. وبنادم يجتهد وما يكون غير وما يريتيش اللي باغي يشوف القدام في ايامات السباقات. اما اللي راه تنفهم معظم الموالع دابا تيجي هاد البداله تيهمل الحمام، فهمتيني؟ تيهملو وتيطلب منه المستحيل في ايامات السباقات. لا خويا، الا كنت باغي نبان في السباقات، فهمتيني؟ الا كنت باغي نبان في السباقات خاصني ندوز هاد جوج ديال لي بيريود، ليرفاج البداله وعاد تدوز راك عارف. المهم حنا تنتولعو مع الناس، مع الموالع المبتدئين، وحنا دريجه دريجه. واخا داكشي راه درناه في لي فيديو المسائل، المهم نبقاو نعاودوه ونذكرو. كانت شي حاجه مع الموالع مرحبا، شي استشاره بلا شي حاجه مرحبا في الهوايه، ما كاين حتى مشكل. عاوتاني ملي قرب ان شاء الله الوقت ديال التريطمون عاوتاني ندير لكم شي فيديو نذكروكم في التريطمون والمسائل وهادي، فهمتيني؟ عاوتاني ملي قرب اللعب عاوتاني نذكروكم شويه في ايامات كيتلعب الفيتاس، كيتلعب دومي فون، كيتلعب لو فون. المهم هكا بتغذيه مسائلها بالطياره من كلشي. حنا الامنيه ديالي هي كثره الابطال في المغرب، هذه هي الامنيه ديالي. وانا هادشي تنديروه لله في سبيل الله. والامنيه ديالي نشوف موالع والابطال تيكثروا، وهذاك هو الهدف عندي. انا ما عندي لا هدف لا في مثلا لا في قناه ولا في مسائل. هادشي اللي كاين الخوت. وتحيه لجميع الموالع داخل المغرب وخارج المغرب، تحيه للجميع والله يسخر الجميع. ومبروك عواشركم، وميعادنا ان شاء الله الفيديو الجاي. تبارك الله عليكم.